السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. كنقدم لكم نفسي، اسم جواد، مندوب مبيعات شركة دي 3 Chimie، مواد تنظيف كنصنعوا وكنبيعوا. ككل تاجر يعني كندوروا مع في السواق، كيعيطوا الناس كنبيعوا ونشريوا في السلعة. هذا السيد هذا واحد النهار واحد السيد كيعيط لينا من البيرو ديالهم على اساس انه تاجر بالجملة، عيط لنا على اساس نجيو لعنده نشوفوا ال produit اللي عندنا، يتم معنا العمل التجارة. جيت لعنده، استشرنا مع الشركة، وجيت لعنده المحل ديالو على اساس انه تلاقاني هذا السيد هذا. من بعد اكتشفنا هذا الامر هذا، دخلت لعنده، عطيته المسائل ال produit اللي عندنا، négoci ينا في الكتالوج، الاثمنه، المسائل. يعني هو اللي كان تيتعامل معايا في جميع المراحل من A حتى Z. Alors حتى لهنايا الامور مزيان. مشيت رجعت للشركة عاوتاني، négoci نا على انه غنتخلص بالشيك. من بعد مشاورات قبلنا انه نتخلصوا بالشيك، ما علينا. عملنا العملية الاولى، التجارة الاولى، كانت الامور بخير وعلى خير. عملنا commande، جبنا له السلعة، كاميون خوينا له السلعة، الامور كانت عطانا شيكات فعلا تخلصنا فيهم في المرة الاولى. دازت شهرين ان شاء الله، ومن بعد عاود عيط لينا عاوتاني على اساس اننا غنعاودوا نفس يعني commande اخرى زايدة شوية على هذه. فعلا احنا السيد déjà تعاملنا معاه، خلصنا الشيكات، alors الامور حتى لهنايا مزيانه، ثقنا صافي. رجعنا السيد، هما ثلاثة وكاين ناس كبار يعني باقي تيبانوا، هما راه مكونين عصابة مع الاسف. رجعت لعنده كما négoci يت معاه الثمن والسلعه اللي غادي ياخذ، وكان خدا تقريبا من عندنا تقريبا شي 47000 درهم ديال السلعة. صافي عطاني ال commande، مشيت جبت له السلعة كما العاده، الكاميون خوينا له السلعة، عطاني الشيكات مفرقين على جوج، كما تيعمل مع باقي الضحايا كاملين، نفس الشغل تيعمل. وصافي هي هذيك نهار قربت نهار 3 في شهر واحد كان عندي باش ندفع الشيك الاولاني. مشيت دفعت الشيك عادي، دازت يومين ولا 3 ايام، مشيت للبنكه قالوا لي ودي رجعوا لي الشيك عندك impayé. عيطت له في التليفون، الو السلام السيد، راه ما كاين اللي كاين اللي كاين. قال لي لا راه غير وقع شي مشكل وهذا، اعطيني يومين وعاود دفع الشيكات، انا غادي نعمل لك الفلوس في البنكه. استنينا يومين، انا ما عملت والو. بالنسبة لي يعني قلت السيد راه ما كايناش ريحه، يعني ما عنديش ادنى شك في انه غادي تكون عملية نصب ولا شي حاجة. صافي كيما هذا استنيت يومين، عاود مشيت للبنكه قلت لهم السيد ندفع الشيك، دفعت الشيك عاوتاني خرج لي impayé، يعني نفس المشكل. عاود عيطت له ما بقاش جبرت التليفون ديالو انه طافي.